انت عريس وغادي تزوج قريب، تبع معايا هاد la vidéo حيت غنعطيك الحوايج اللي غتحتاج في العرس ديالك. اول حاجة اللي هي اللبيسات، غيخصو ثلاثة ديال les costumes. ال costume الاولاني اللي هو ديال الدخله، سواء غالبا في العماريه، خصو يكون شي لون انيق بحال le beige او le black او le bleu، mais en tout cas خصو يكون عاطي العين. ال costume الثاني غيكون ديال العشاء، هذا plus خصو يكون confortable، فهمتي، يكون شوية à l'aise حتى تتلاقى مع الناس، كتهضر مع الناس، كتقول لهم مرحبا بكم، و même temps انت في الجلسة ديال العشاء خصك تكون جالس مرتاح. ال costume الثالث اللي هو le smoking، soit في le blanc soit في le black، هذا هو اللي كتسالي به la soirée. خصك تكون comme un prince، خص تكون شي حاجة vraiment عاطي العين و vraiment تكون انيق بزاف avec un papillon ولا avec une cravate، ماشي مشكل. اللبسه الثانية اللي غتختار هي لبسه بلديه، خصها تكون غالبا soit جابادور soit جلابه، وتقدر تزيد عليها سلهام حيت كيعطي واحد le charme spécial. وما نساوش les accessoires اللي هما مهمين بزاف، بحال un petit bracelet ولا un petit collier ولا une petite montre، حتى هادو كيقدروا يعطيو واحد الجمالية اللي spéciale. و les autres accessoires حتى هما مهمين، بحال البلغه، بحال les chaussettes، بحال الصباط ديالك يكون confortable، بحال الملابس الداخلية حتى هما يكونوا confortables باش ما تزيرش وباش ما تحسش براسك انك مخنوق، بحال un parfum اللي يكون عاطي وما يكونش مجهد بزاف باش حتى les invités باش يجيو يسلموا لك، باش يباركوا لك، ما يتخنقوش بهذيك الريحة اللي تكون داير. وما تنساش انك تقدر تلقى كاع داكشي اللي تحتاج pour le mariage ديالك انت كعريس في l'application Mariage.io. À très bientôt.